أنفق يا ابن آدم ينفق عليك. أختي، من أخلاق المسلم التي اكتسبها من تعاليم دينه ومحاسن إسلامه الإيثار على النفس وحب الغير، فقد يجوع ليشبع غيره، ويعطش ليروى سواه، بل قد يموت في سبيل حياة الآخرين. وما ذلك ببديع ولا غريب على مسلم تشبعت روحه بمعاني الكمال، وانطبعت نفسه بطابع الخير وحب الفضيلة والجميل. تلك هي صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة. نعم أختي، المسلم الحق، المسلم المؤمن، هو اللي تيسخى بما عطاه الله سبحانه وتعالى، ينفق مما رزقه الله، فتيبرهن على حبه لله وعلى شوقه للقاء الله بالسخاء وبالإنفاق في سبيل الله. فما يقدرش يشوف واحد آخر جايع قدامه وهو شبعان وعطاه الله سبحانه وتعالى بسطة في المال، ما يقدرش يشوف واحد عريان وهو لابس ومكسي وما خصو حتى شي خير، فتيتحرك فيه العاطفة، ولا بد ما يعطي مما رزقه الله، وتتصيبو كنت يلقى ما عرفتش شنو ينفق في سبيل الله. هذا هو أختي، خصنا نكونوا بحال هكا إن شاء الله، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وقال ربي عز وجل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. واختي تيمدحهم الله سبحانه وتعالى وتيقول لك يؤثرون على أنفسهم، تيسبقوا وحدين أخرين على أنفسهم واخا بهم خصاصة، واخا كاع واقفين على المسألة ديال المال مثلا، ولا واقفين على داك الطعام، ولا واقفين، تيسبقوا وحدين أخرين وتيعطيو لهم. فما أحوجنا لهذه المرتبة ديال الإيثار على النفس، ونكونوا حتى حنايا أخواتي في الله تنجتهدوا وتنحاربوا الشيطان والهوى والنفس، وكنفقوا مما رزقنا الله، واخا مخصوصة واخا خصك عطي ربي تيردوا لك، وغادي نشوفوا إن شاء الله كيفاش تعطي أضعاف كثيرة. ومن يوق شح نفسه تيقول ربي عز وجل فأولئك هم المفلحون، فاللهم اجعلنا منهم يا كريم. إن كل أخلاق المسلم الفاضلة وكل خصاله الحميدة الجميلة إنما هي مستقاة من ينابيع الحكمة المحمدية أو مستوحاة من فيوضات الرحمة الإلهية. وقد اعتنى القرآن كثيرا بموضوع الصدقات والنفقات في سبيل الله. أختي، هذا الخلق ديال الإنفاق في سبيل الله والإيثار على النفس، فمن غادي يتعلموا الإنسان؟ نتعلمه من القرآن اللي تيحثنا كثير وكثير كثير من الصور، تكاد صورة يعني لا تخلو من الحث على الإنفاق في سبيل الله. كذلك النبي عليه الصلاة والسلام، إلا بغينا نتبعوا الأخلاق ديالو ونشبهوا به ونكونوا بحاله، كان سخي وكان جواد كثير، وكان تيعطي بزاف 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 مما رزقه الله، وتيحثنا كذلك كثير على الصدقة، وكانوا صحابه تيعطيو عطاء من لا يخشى الفقر، عطاء من لا يخشى من ذي العرش إقلالا. فقال ربي عز وجل: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. نعم أختي، تقول لك ربي شكون اللي يعطيه؟ شكون اللي يعطي الله سبحانه وتعالى؟ تصوري هو الغني، هو الغني عنا ونحن الفقراء إليه، ومع ذلك باغينا الخير حيت هادشي فيه خير كثير. فتيقول لك من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، شكون اللي يعطي لله؟ شكون اللي يسلف الله سبحانه وتعالى؟ غادي يردوا له أضعاف كثيرة. تصوري ماشي ضعف واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، بل يردوا لك أضعاف كثيرة، يخلف لك بزاف بزاف في الحياة الدنيا، ويجعل لك الآخر ذخر عنده إن شاء الله. تمشي للآخرة وتلقاي واحد الميزان ثقيل ثقيل ثقيل، باش بفضل الله عطيتي شوية، ولكن هو قبضه سبحانه وتقبله منك برحمته ورباه لك تما وضعفوا لك وخلى لك واحد الخير، حيت تمشي تلقاي واحد الذخر عجيب جدا. يقبض ويبسط وإليه ترجعون. غادي نرجعوا يا الأخوات، وكل واحد فينا غادي يشوف العمل اللي قام به الثمرة ديالو تماك غادي تهناي به وتفرحي وتقولي الحمد لله، الحمد لله اللي وفقني، كون يسحبني هذا الخير كله عطاه لي في داك شوية اللي عطيت، كون عطيت اكثر واكثر واكثر واكثر. نعم اخواتي. وقال كذلك: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. نعم أختي، تقول لك يا أيها الذين آمنوا، يا من أمنت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد عليه الصلاة والسلام نبيا ورسولا، يلي آمنتوا، وفين هو الإيمان؟ خصو يتحرك فيكم. أنفقوا مما رزقناكم، عطيو من داكشي اللي رزقتك، عطي من داكشي داك الخير اللي عطيتك، من قبل أن يأتي يوم، قبل ما يجي يوم القيامة يا الأخوات. هذا اللي تعني الله سبحانه وتعالى من قبل أن يأتي يوم، شنو في ذاك النهار؟ لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. ما عندك لا ما تقدمي ولا ما تعطي، تبغي تفدي راسك ما عندك باش تفديه، تقولي مصاب كنت جبت ذاك المال كله اللي كان عندي ونعطيه دابا في سبيل الله، وهير نفدي به نفسي، وهي ما نتعذبش في القبر، وهير ما نتعذبش في هاد عرصات يوم القيامة، وهير يعطوني الكتاب ديالي باليمين ديالي، وهير ندوز على الصراط بلا محاين. تبغي ولكن ما عندك لا طاقة ولا قدرة، مشى الوقت فين كان يمكن يمكن لك تعطي. مشى الزمان اللي كان الله سبحانه وتعالى يتقبل منك القليل ويخلفه لك في الدنيا ويخليه لك دخر في الاخره. ضيعتي الفرص. من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خله. الخلة اختي هي المودة والصداقه. تقلبي على الاصدقاء وتقلبي على حبابك وتقلبي على وتقولي شكون اللي يفديني، شكون اللي يعطيني، شكون اللي يعطيني حسنه من الحسنات ديالو، شكون اللي يتقلي الميزان ديالي. ما كاينش اللي ينفعك ابدا، ما كاينش اللي ينفعك الا عملتي بشي اعمال الخير هنا في الدنيا ونفقتي في سبيل الله. لا بيع فيه ولا خله ولا شفاعه. كذلك ما كاينش اللي يشفع فيك ولا يرغب عليك ولا يقول انا نتحمل من عليها من دوك الاوزار ديالها، انا نهز عليها من دوك الذنوب ديالها، انا هالحسنات ديالي نقسمهم معاها. واخا يبغي ما يستطعش. لا الشفاعة الا لمن اذن له الرحمن سبحانه وتعالى. والكافرون هم الظالمون. كافرون هم اللي ظلموا انفسهم وظلموا الناس، هم اللي بقاو شحاح وكاشين على داكشي اللي عطاهم الله سبحانه وتعالى وما تينفقوش الفرنك منه. نعم اختي. وسيقول كذلك ربي عز وجل: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. نعم أختي، ربي تيحثنا بزاف على الصدقة وتيقولنا أنفقوا مما رزقناكم. أختي الله سبحانه المال ماله والخير خيره والجود جوده والكرم كرمه، تيعطيك وتيقول لك اعطيه ونعاود نخلفه لك. تصوري سبحانه وتعالى. كون بغى ربي عز وجل كون جعلنا كلنا اغنياء، كون رحنا كلنا مساويين، على هو خزائنه قليله. كون بغى كون ما كاينش الفقير، ما يدورش الفقير، ما يدورش الجائع، ما يدورش العطشان، ما يدورش العريان نهائيا. كون رحنا كلنا في واحد الخير تنتقلبوا فيه. ولكن هذه حكمته في الارض، تيتفرج فينا، تيتفرج في الغني، تيشوفك يا اللي عطاك بسطه في المال، يا اللي تتاكل وتشبع ويشيط عليك، يا اللي تتلبس ويشيط عليك، يا اللي الدار واسعة وعريضه، ما تشوفش خوك المسلم. فين هو الايمان؟ هذا اختبار، هذا ابتلاء، تيعطيك المال وتيختبرك فيه وتيشوف منين كسبتيه وفين غادي تنفقوا وتيجازيك الا نفقتي تيجازيك عليه سبحانه وتعالى. اذا تيقولنا وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت، قبل ما يجي الموت، قبل ما يجي ملك الموت يطلع لك ويجي يدي روحك وتبديك ساعة اش غادي تقول؟ ربي لولا اخرتني الى اجل قريب. مصاب يا ربي كون اخرتيني شي شوية، مصاب كون عطيتيني شوية الاجل، مصاب كون زدتي لي شوية في العمر ديالي. لاش؟ فاصدق. ديك الساعة ما كتقول لا نعيش ولا نشوف ولا نتمتع ولا ناكل ولا نسهر ولا هذا. شنو غرضك؟ لاش تقول له زيد لي في الاجل، مصاب كون اخرتيني شي شوية؟ فاصدق. ديك الساعة كتشوف بانه هذاك هو الحق، وبانه ما غادي ينفع الناس الا ما قدموه في حياتهم وهم اصحاء. نعم أختي، وهم يخشون الفقر، وتعطي الإنسان وتقول نقدر نصبح ولكن نعطي في سبيل الله، ربي ما يتخلاش عليا وما يخلينيش. فإذا ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب قلنا فأصدق وأكن من الصالحين. تقول لكم أخرتني نصدق بزاف ونكون من الصالحين وندير الأعمال الخير، ولكن شنو الجواب؟ ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. ما يأخركش، ما يمكنش، صافي هو لا يبدل القول لديه سبحانه وتعالى. الأجل ديالك مكتوب عليك من نهار فين تتكون نطفة مثلا في واحد الوقت في الرحم ديال الوالدة ديالك تيجي الملك اللي تيكتب لك الأجل، فما تيأخرش الأجل سبحانه وتعالى. فإلا غادي ديري شي خير يا أمة الله، إلا غادي تنفقي، فما حد الروح باقا طالعه هابطة، وما حد عندك الأمل في الحياة، وما حد عندك الحمد لله. أما إلا مشى حتى فات الفوت ما بقالش الله سبحانه وتعالى ما يزيد لك في العمر باش تنوضي عاد انت ديري صالحا ولا تصدقي، فما تفوتيش الفرص. لن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون سبحانه. نعم أختي، ربي من عليائه مطالع علينا وتيشوف فينا وتيتفرج فينا. حشومة نستحيو من الله أننا ما خصنا خير هكاك وتنشوفوا حين خير خوتنا وضعاف ومساكن وما تنتحركش فينا نهائيا الإيمان. فاش من إيمان هذا اللي ما يحركش فيك العاطفة وتعطفي على وحدين أخرين؟ اش قضيتي به؟ تيقول كذلك أختي ربي عز وجل: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. نعم أختي، كذلك تقول لك حتى إذا جاء أحدهم الموت، تبقى الإنسان ملهي هنا في الحياة الدنيا وغافل وناسي وشحيح، حتى إذا جاء أحدهم الموت، حتى تجي الموت تيقول ربي ارجعون، ردني يا ربي. لاش؟ لعلي أعمل صالحا فيما تركت. داكشي اللي خليت من مورايا وغادي ياخذوه الورثة، وداكشي اللي الخير اللي كنت نعيش فيه وتنتقلب فيه وخليته ما غادي ندي منه حتى فرانك دابا، ردني داكشي اللي خليت من مورايا نعطيه ونصدق به ونفرقه وما نخلي حتى شي حاجة من مورايا. ولكن شنو الجواب؟ كذلك لا، ما كاينش. انها كلمة هو قائلها فقط، تيتمنى وتيقول، ولكن من ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. دخل في الحياة البرزخية، دخل في الحياة يعني في القبر، حتى يجي يوم يبعثون، تيجي يوم القيامة. ديك الحياة البرزخية صافي دخلتي لها، ما بقى لك حتى شي حاجة ما بينك وبين الناس اللي عايشين. تبغي دابا تعطي، تبغي ترجع، ما كاين لا رجوع ولا معطى ولا نفقة ولا حتى شي حاجة. تقاضى الأجل ديالك وتطوات الصحيفة ديالك وتبقى دابا في الحياة البرزخية حتى يوم يبعثون. نعم أخواتي، إذا كل شيء في القرآن، كل شيء واضح، كل شيء وراه لنا الله سبحانه وتعالى. اللي بغى يبقى غافل ويبقى جاهل. كذلك أختي يقول ربي عز وجل: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. نعم أختي، تعطينا المثال هنا، تيقول لك اللي تينفقوا أموالهم في سبيل الله، تتعطيه في سبيل الله، يعني مآمنة بأنه الله سبحانه وتعالى غادي يعاود يخلفه لك في الحياة الدنيا وغادي يخليه لك ذخر تما، حيت تلقاي غادي يعطيك به غرف وجنان وقصور. نعم، شنو المثل ديالهم؟ كمثل حبة، تصوري حبة توضعت في الأرض، وهذه الحبة نتجت منها 7 ديال السنبلات، 7 السنبلات خرجوا من حبة واحدة، وفي كل سنبلة 700 حبة كتنبت عاوتاني في كل سنبلة. والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وغادي نبسطوا حنا المسألة أخواتي باش نفهموها. مثلا عطاتي درهم، الله سبحانه وتعالى كيردوا لك ب700 درهم، 20 ريال ب14,000 ريال. سبحانه، ربي سبحانه وتعالى غني وغني جدا ويضاعف لمن يشاء. وهذا المثال ديال 700 هو فقط أختي غير باش يقولنا بأنه راه تيرجع لك أضعاف كثيرة، أما 700 فعلم الله، علم الله شنو هي يا الأخوات. تيقول نحن تنحسبوا بحسابنا وتنقولوا درهم ب 700 درهم يعني 20 ريال ب 14,000 ريال، ولكن الخير ديال الله واسع وكثير وخزائنه ما تتنفدش، وغادي يعطيك الخير اللي تبقى تماك غير يحلف فمك وكتقولي سبحان الله، هذا الخير كله، هذا الجزاء كله يا ربي، داك الشويه شوف شنو باش ضعفتيه لي. نعم اختي، اذا قلنا فقط باش يقرب لنا الامثلة باش نفهموا شي شوية، اما هو سبحانه وتعالى يضاعف لمن يشاء اضعاف كثيرة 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 جدا. فما تتفرحيش حتى تقولي لا عطيت درهم مثلا غادي يرجع لي ب 700 درهم. صوري اختي كيفاش انك ما تحركيش وتبقاي ناعسه هنايا وشحيحه، ما يمكنش. تيقول كذلك ربي عز وجل: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. نعم أختي، كذلك في نفس الوقت يقول لك شوفي، اللهم تقولي كلمة طيبة، قول معروف ومغفرة، وتسامحي في سبيل الله مثلا، وتكظمي الغيظ ديالك، وتمر منك واحد الفترة فين تكوني فيها حليمة، وحسن من صدقة يتبعها أذى. هو تيحثنا على الصدقة بشرط ما يكون فيها لا رياء ولا سمعة ولا أذى ولا من. أما إلا غادي تصدقي وتبقاي تتمني بناقص كلمة طيبة، قول معروف حسن من الصدقة اللي غادي يتبعها الأذى. نعم أختي، ولا مغفرة تسامحي حسن ما تبقاي تتمني وتتآذي الناس بديك الصدقة اللي عطيتي. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حميد. أختي الله غني عنا، غني عن صدقاتنا، غني عن عباداتنا، ولكن هو قلنا الحياة كلها اختبار، امتحان، تيتفرج فيك وكيشوف، فإلا تحركتي وخدمتي راه يعني لنفسك، تتخبعيه لنفسك، أما هو غني ما غتعطيه شيء. وإلا بقيتي بخيلة فما تتلوم إلا نفسك. وغني كذلك غني حليم، حليم سبحانه، تيسمح لنا وتيغفر لنا بزاف، أما رحنا يا أختي تنخطئوا بزاف في حقه سبحانه. يقول كذلك ربي عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. نعم أختي، تعطينا كذلك مثال وتقولنا: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. عندك تعطي دابا وتبداي داكشي كله اللي درتي تتحبطيه، تمشي لك الثواب ديالو نهائيا، باش بالمن وبالأذى. غادي نعطيو أمثلة أخواتي كذلك باش نبسطوا المسألة. مثلا الأخت كتعطي واحد ثياب، جلابة مثلا، ولا صباط، ولا أي حاجة عطاتها من الثياب ديالها ولا من المتاع ديالها ولا من الأثاث ديال البيت ولا هذا، وتتبدا تتمن بها، تقول تتهضر عليها مع وحدين اخرين، تقول لهم شتي لا هي ولا وليداتها ولا مكسيه غير بحوايجي وحوايج ولدي، داكشي اللي تلقاي في دارها كله من عندي انايا ما تنخليها حتى من شي حاجة، كنقيل تنعطيها كلشي، عايشين غير منا حنايا. يا اختي الرزق رزق الله، هو اللي يوفقك باش عطيتي، فلا تمني شي به ولا تاديها مثلا. ولا مثلا كاين اللي كطلب مقابل تتعطي وتتقول لها وهاكي هاد الحويجات هاكي لبسيهم للدراري وسخنيهم بهم، وعندك راه نهار الحد راني غادي نخمل الدار، خصك تجي راه حنا غادي نخملو ونصبنوا البطاطا ونهبط الريدويات. ايوا. اش قضيتي يا اختي؟ تتعطي وتتقلبي على المقابل، خلي الاجر عند الله سبحانه وتعالى. كذلك اللي عطيتي ما تمنيش، من الصبر ربي يقبلها منك ومني ومن الاخرين. يا ربي تقبل منا، نعطيوها ونعطيوها بالستر، ونعطيوها وحنايا فرحانين، ونعطيوها وحنا تنقولوا له يا ربي قبلها منا، ماشي عاد تادي بها ولا تمني بها. حشومه هذه السلوكيات هذه. اذا تيقول لك وتصنتي مزيان الاخوات الايه باش نفهموها: يا ايها الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. بحال داك اللي كيعطي المال هو تيعطيه باش يقدم الناس، حتى تيشوفوه دايز ويشوف الناس بزاف، عاد تيمد يدو لجيبو، عاد تصيبيه تيعطي وتيصرف وتيتباطأ في ديك الصدقة، وهو تيشوف هنا يمينا وشمالا باش يشوفوه الناس، تيعطي رئاء الناس، ما تيعطيش لله، تيعطي باش يتقال عليه وسخي، ايوا الراجل تبارك الله عليه، هاي غادي وتيصرف وغادي وتيعطي. الا باش يتقال عليك غادي يتقال، ولكن حيت تمشي لعند الله تلقى ما كاين والو، يقول لك فقد قيل. عطيتي باش يتقال راك تتنفق، فقد قيل، وسير تشوف دابا واش كاين شي جزاء من عند واحد اخر، اما انا ما عندي الجزاء. نعم اختي، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر. الايمان ما كاينش كذلك، فالنفقه اللي ما معهاش الايمان بالله واليوم الاخر، والنفقة اللي ماشي هي ابتغاء مرضات الله فقط لوجه الله، فما فيها ثواب. شنو تعطينا المثال اللي تقولنا؟ فمثله كمثل صفوان. صفوان اختي هو الحجر الكبير الاملس، بحال واحد الصخرة كبيرة، بحال تيمومه وهي كبيرة، صخرة كبيرة ملسه عليه تراب، وهاد الصخرة عليها شي تراب، فاصابه وابل. الوابل هو المطر الشديد الوقع. هاد الصخرة ملسه عليها التراب ونزل واحد المطر شديد، نزلت الشتا بزاف، وكيفاش خلات ديك الصخرة؟ فتركه صلدا، رجعات تزهق، اجرد نقي من التراب، سيق ديك الترابات اللي فوق ديك الصخرة حيت هي ملسه ونزلت عليها الشتا وما بقى فيها لا تراب ولا حتى شي حاجة، ورجعات يعني خاوية ما صالحه حتى لشي حاجة. فهمنا الاخوات؟ لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. المعنى اختي ديال الايه وهو انه تيعطي الانسان وتيسحب، حيت غادي يمشي غادي تلقى زعما الخير ديال داك الثواب ديال ديك الصدقة اللي عطيتي، ولكن بما ان كان فيها من وكان فيها اذى وكان فيها رياء باش يشوفوك الناس، تتمشي ما كتلقاي والو. بحال قلنا الصخرة اللي تنزل عليها المطر تيخليها مسيقه، كذلك تمشي تلقاي داك الكتاب ديالك مسيق من الحسنات، ما فيهش، مغزول. علاش؟ حيت ما درتيش لله، ما عطيتيش لله، عطيتي باش يتقال عليك، باش يقولوا الناس وباش يشوفوا الناس وباش يمدحوك الناس، ومدحوك وقالوا فيك، ودابا والو، الاجر عند الله ما كاينش. فهمنا الاخوات؟ شي المسالة شحال خطيرة جدا. معنى هذا ان ربي تيبغي الحاجة تكون خالصة لوجهه الكريم. خاص الايمان بانه تتامني بالله وباليوم الاخر، وكديري وتتخبعي باش انك تنفقي وما تادي حد وما تمني بحد، ياك الله ربي يقبلها سبحانه وتلقاي الثواب ديالها عنده. نعم اختي، والله لا يهدي القوم الكافرين. كذلك اختي في ايه اخرى يقول ربي عز وجل: ومثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من انفسهم كمثل جنة بربوة اصابها وابل فاتت اكلها ضعفين فان لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. نعم اختي، تقول لك مثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله، تتعطيه وانت مصابير يقبلوا منك، حيت تحبيه، حيت اشتقيتي الى لقائه، حيت مآمنه بان ما عند الله خير وابقى، حيت تتامني بان المال مال الله وراه تيتفرج فيك وراه خاصك تعطي منه باش يرضى عليك سبحانه وتعالى. فاللي تينفقوا في سبيل الله وتثبيتا من نفسه، يعني تيبرهن على المحبة ديالو لله. شنو المثل ديالو؟ كمثل جنة بربوة. الجنة اختي نقولوا شي فيرما، نقولوا شي شرده كبيرة، بربوة يعني في مكان مرتفع من الارض عالي، فاصابها وابل. هذه الفيرما هبط عليها واحد المطر شديد الوقع، بحال كيف قلنا قبيلة، المطر كثير غزير جدا، فاتت اكلها ضعفين، حيت نزلت عليها الشتاء بقات تعطي في الثمار، بقات تعطي في الغلة، بقات تعطي في الزروع، بقات تعطي في الخير، مولاها غادي يحصد منها الخير الكثير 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 جدا. فإن لم يصبها وابل، وإلا ما طاحش عليها داك المطر الشديد الوقع، فطل، يعني ينزل المطر. فطل هو المطر الخفيف، إلا ما كانش كثير غادي يكون خفيف، ولكن المطر ينزل بإذن الله، وغادي تعطي الثمار تعطيها، والله بما تعملون بصير. معنى هذا أن أختي تقول لك ربي إلا نفقتي في سبيل الله راكي تتعطي شوية، راه بحال إلا عطيتي بزاف تيضاعفوا لك ربي، يضاعفوا لك بزاف بزاف بزاف، بحال قلنا بحال الحديقة ولا بحال الفيرما اللي غادي يطيح عليها الشتا بلا قياس وتعطي الخير الكثير الكثير، حتى إلا ما كانش شتا كثيرة غادي تكون الشتا خفيفة وكذلك غادي تعطي الثمار. معنى هذا تلقاي الاجر عند الله ويخلفوا لك في الحياة الدنيا، وتمشي تبقاي مبهوطه في داكشي اللي غادي يعطيك الله سبحانه وتعالى ديال الخير. نعم اختي، هذا كله شنو فيه؟ الاخلاص، الاخلاص في الاعمال، تعطي باخلاص، بحب، يعني بيقين بانه ما عند الله خير وابقى، وتيخبعوا لك سبحانه وتعالى، فبلا رياء بلا سمعه بلا من بلا ادم. تنحث على المسالة اختي، لانه تيعطيو الناس، كاين اللي كيعطي بزاف، ولكن انا قلنا تيرتكب اخطاء. اخطاء كثيرة جدا. فالاخلاص هو كل شيء، شوية مع الاخلاص تيبارك ربي فيه وتيقبلو وتيفرح به، وبزاف من غير اخلاص ما كاين والو، تمشي ما تلقاي والو عند الله سبحانه وتعالى. وتيقولنا ربي عز وجل سبحانه: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. نعم أختي، قال لك ربي عز وجل: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب. واش يبغي واحد فيكم تكون عنده مثلا ferme فيها الخير وفيها الأعناب وفيها الثمار وفيها الزروع وفيها الشجر وفيها الخير الكثير الكثير الكثير، إيوا تجري من تحتها الأنهار وفيها آبار وفيها الماء كثير وتتسقى بزاف وما خصها حتى شي خير، لا من السقيا ولا من يعني تعهد تيقابلوها مسقم. إيوا مالها؟ ومولاها أصابه الكبر، مولاها خدام في الصغر واجتهد حتى كسب هذه الفيرمه الكبيرة ولا الفيرمات هما، وحتى يعني تعطيه ثمار كثيرة وغلات كثيرة وزروع كثيرة، ومحيت كبر هو وعنده الذرية صغيرة، باقي وليداته صغار، يعني واقفين على داك الشيء اللي خلى لهم باهم. قرب يموت هو، ولكن تيقول مهني عليهم لانه خلي لهم الكثير يعيشوا بداك الشيء هو والذرية ديالهم. محيت قرب يموت شنو وقع؟ جا الاعصار، صيفط ربي سبحانه وتعالى اعصار فيه نار. الاعصار اختي هي ديك الريح العاصفة، ريح عاصف زوبعة هو الاعصار، وداك الاعصار كذلك معه النار، فتحرقت الفيرما وما بقى فيها حتى شي حاجة وما تنقد منها والو، كل شيء تحرق، لا الثمار ولا الزروع، الارض رجعت كفوت كحلة ما فيها حتى شي حاجة. والراجل كبير ما بقى فيه لا ما يخدم عاوتاني ولا ما يعاود يجمع ولا ما يعاود يطمو بحره باش طم داك الخير كله اللي عنده هذه الفيرما بحره باش كسبها، وقرب يموت وجا الاعصار، وغادي يخلي الوليدات صغار وضعفاء وما كاينش اللي غادي يعاود يخدم عليهم من غيره هو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. نعم أختي، تقول لك ربي عندك رد البال. معنى هذا أنه الإنسان اللي تينفق كذلك رئاء وسمعه تيسحب غادي يمشي يلقى الخير، تيمشي ما تيلقى والو، بحال داك اللي بقى يخدم هنا في الحياة الدنيا ويجتهد، وفي آخر الأيام حتى كبر عاد جا الإعصار وحرق له كل شيء ودالو كل شيء، والوليدات صغار خلاهم من موراه وغادي يبقى تيتفقس. كذلك يمشي الانسان تما يتفقس يقول حي ايوا كنت تنقيم نعطي ولكن دابا ما لقيت والو، ما حسبوا لي والو، ما كاين في الميزان والو، ما كاينش، حيت ما عطيتيش لله، ما عطيتيش ابتغاء مرضات الله، ما عطيتي باش يتقال عليك، باش يمدحوك الناس وباش يشكروك الناس وباش يهتفوا بالاسم ديالك. فهمنا الاخوات، شفنا المسالة كم هي مهمة جدا. كذلك يقول ربي عز وجل: يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم باخذيه الا ان تغمضوا فيه واعلموا ان الله غني حميد. كذلك اختي تقولنا ربي عز وجل: يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم، من الخير اللي عطيتكم، من احسن ما عطيتكم، ومما اخرجنا لكم من الارض. راه تيخرج برحمة الله، واخا تدير البذرة واخا كدير راه برحمته سبحانه وتعالى كيعطيك الثمار والغلة. فتيقول لك نفقي من احسن ما عطيتك ومن احسن ما خرج لك من الارض. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون، ما تمشيش تقلب على اكفس الغلة هي اللي تعطي في سبيل الله، اكفس يعني الثمار هي اللي تعطي في سبيل الله، حشوم عليك. ولستم باخذيك، وكنت انت اللي غادي تاخذو كون ما تقدرش تاخذو من غير الا غمضتي عينيك. اما داكشي تقول هذا الشيء حقير، هذا الشيء داني، اش هاد الغلة هادي، واش هذا الشيء موسخ، وهذا الشيء مكرفس بزاف، وهذا الشيء خامج، اش هذا الشيء عاطيني، كون انت ما تاخذوش، ولكن تصدق انت عاطيه للناس وعاطيه لله، لأن أخواتي الصدقة تقع في يد الله قبل أن تقع في يد الفقير، فهي تقع في يد الله. فما نحشموش أننا تنقلب على الحاجة الخايبة، نتيمم الخبيث منه ينفق الإنسان، يعني تقلب على الحاجة الرديئة، ديك الغلة الرديئة هي اللي كتعطي، ما تحشميش كتعطي لله الحاجة الخايبة. غادي نعطيو مثال أخواتي ولله المثل الأعلى. تصوري أنه عندك مثلا مدير العمل ديالك، الرئيس ديالك، وبغيتي ديري له هديه، الزوج ديالك مثلا بغى يدير هديه، ولا المديرة ديالك بغيتي ديري لها هديه، فواش هي واقفة عليك؟ هي ما واقفة شيء عليه، مانتها احسن من مانتك، ما خصها خير، انت موظفة عندها مثلا، فتتقولي غادي نفرح بها وندير لها هديه. واش تمشي تقلبي على الحاجة الدليله المكفسه هي اللي كتعطي لها، ولا تيغلبك وجهك وتتمشي واخا ما عندك شيء تتقطعي وتبطعي وديري هديه مزيانه وتقولي على قد، لان على قد وجهها كتعطيها، لان هي المديرة وهي هذا كتعطي على قد حشومه، على قد المستوى ديالها. كاين هادشي ولا لا؟ نعم كاين. انا متاكدة بانه الانسان ما يمكنش يعطي لواحد اخر مدير ديالو ولا شي هديه غادي تعطيها لواحد الناس يعني عندهم واحد القيمة في المجتمع وتعطيهم شي حاجة رديئة جدا، يقولوا لك لاش جايبه لنا هادشي، واش حنا واقفين عليه؟ به. الا غادي ديري حاجة مزيانه، وإلا ما عندك شيء لا ديري شيء، ما طلبنا منك والو. وباش ديري الحاجة زعما كطيحي بينا وتعطينا حاجة ساقطه وهابطه وطايحه، حشومه عليك، تطيحي بهم، تطيحي بالمستوى ديالهم. ولله المثل الاعلى اختي، فهو الغني سبحانه. تبغي تقلبي على داك التمر مثلا الرديء الموسخ الخايب الملصق شي بشي هو اللي تعطي في سبيل الله في رمضان ولا من غير رمضان، ما تحشميش، ما تمشيش تشري، عطي شوية مزيان احسن من بزاف وخايب. ولا مثلا تمشي تقلبي فين ما كانت شي جلابه مقطعه ولا مرقعه ولا موسخه ولا بلات ولا تبهدلات، هي اللي غادي تعطي، وهذه وعطيها في سبيل الله، ماشي حشومه عليك. تتعطي الله الخايب، تتعطي المقطع، تتعطيه الموسخ. اخواتي في الله، انا ما تنهضرش مع اللي ما عندوش شايفو ربي وعذره سبحانه وتعالى. لا يكلف الله نفسا الا ما اتاها، ولكن الا عندك جاهدي نفسك، جاهدي الشيطان راه ما يخليكش، ولكن جاهدي وعطي الله حاجة مزيانه، عطي الله حاجة نظيفة. كانت عائشة رضي الله عنها حتى تبغي تخرج صدقه تتدوزها في المسك، تتقول لك انا عارفه بانها تقع في يد الله قبل ان تقع في يد الفقير. شوفي الناس كيفاش دايرين، خصها تكون الصدقة دوزها في المسك باش تكون ريحتها طيبة، الفلوس تطيبهم في المسك، ولا كيف ما كانت الصدقة يا لباسي هذا كدوزو في المسك. حنايا هادشي كله ما تنديروش، مصابير الانسان ما يقلبش على الحاجة الرديئة ويعطيها لله. حشوم علينا اخواتي بالله. اذا هذا المعنى ديال الايه، يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. ما تمشي تقلب على الحاجة الخايبة الرديئة هي اللي تعطي. ولستم باخذين، انت براسك ما تاخذوش الا ان تغمضوا فيه، واعلموا ان الله غني حميد، غني عنكم سبحانه، غني غني. نعم اختي، تقولنا كذلك الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. نعم أختي، تقول لك الشيطان راه ما يخليكش، الشيطان تيوعدك بالفقر، تقول لك تعطي وعطي انت تجلسي بلاش ويجلسوا ولادك بلاش، تبغي تعطي جلابه تقول لك باقي تلبسيها، باقي تحتاجيها، باقي تجي الفرصة فين توقفي عليها. تبغي تعطي ماكله ولا هذا يقول لك دابا يجيو الدراري يحتاجوها في العشية وسخني لهم، ما يخليك تعطي لا ماكله لا شراب لا فلوس لا لباس لا حتى حاجة. ولكن خاص المجاهدة. الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. وربي تيوعدك تيقول لك واش غادي نصدقوا الله ولا نصدقوا الشيطان؟ اخواتي، الله الحق وقوله الحق سبحانه. الشيطان تيضحك علينا والله تيوعدنا بالحق، وفعلا تيقول لك يعدكم مغفرة منه، تيغفر لك الذنوب ديالك حتى تعطي اختي صدقتي كفارة للذنوب. وشنو اخر؟ وفضلا منه، وتيزيدك من فضله وتيخلفوا لك في الدنيا ويخلي لك في الاخرة كذلك خير كثير، والله واسع عليم. كذلك أختي يقول ربي عز وجل وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. نعم، تيقول لك ما تنفقوا من خير فلأنفسكم، راه ليلكم، راه تنخبعوا لكم، لا يسحبكم شي أنا واقف عليه، ربي غني عنا أخواتي. ولكن تيقول لك أنا تدير شي حاجة تتخبعها لراسك، تتخبعها لديك الدار، تتخبعها ليوم القيامة إن شاء الله. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، راه ما نقبل منكم والو إلا اللي كان ابتغاء وجه الله، خالصا لوجهه سبحانه وتعالى. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم، إلا عطيت شي حاجة راني نوفيها لك ونردها لك وأنتم لا تظلمون. ما يظلمك شي أختي في ضرة، الوقيدة إلا عطيتيها يعاود يجازيك عليها، اليبرة إلا عطيتيها يجازيك عليها سبحانه وتعالى. اش غادي نقول لك؟ أي حاجة ضعيفة جدا ورقيقة جدا يخلفها لك ويعطيك الأضعاف أضعاف ديالها سبحانه وتعالى. كذلك يقول ربي عز وجل الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نعم أختي، اللي تينفقوا أموالهم بالليل وبالنهار، معنى هذا أنه كاين بعض الناس، ما تقوليش هادشي ما كاينش، ما قالها ربي حتى كاينه، الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار هنيئا لهم، يا رب اجعلنا منهم. وسرا وعلانية، تعطوا بالسر ويعطوا بالعلانية. أختي إلا لقيتي أنك ما يسرق لها حد خبار كان أفضل، لأن صدقة السر تطفئ غضب الرب. شحال ما لقيتي تخبعيها، شحال ما لقيتي توصليها لوحدين اخرين تقول لهم انا مسخرة، وفعلا ما كتكذبيش، ربي اللي سخرك، انا مسخرة هذا الرزق من عند الله، وتتعطيه ولا تعطي لوحدين اخرين يوصلوه، تقولي انا عطاوني شي ناس هاكا خليك وصلوني لفلان باش ما يعرفك حد شكون. وتبقى دائما حاولي انك تكون واحد الصدقة ما سيق لها حد خبر حتى شي واحد الا الله سبحانه وتعالى، بينك وبين الله. نعم، الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ما لهم فلهم أجرهم عند ربهم، عندهم الأجر عنده، ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نهار اللي يخافوا الناس هما يكونوا آمنين، نهار اللي يجي ملك الموت ما تخافيش بإذن الله، نهار اللي يجي ناكر ومنكر يسولك ربي وتبتك عن السؤال وما تخافيش بإذن الله، نهار اللي نخرجوا من الأجداث ويكونوا الناس غاديين للعرصات يوم القيامة وهما ميتين بالخوف ما تخافيش بإذن الله، نهار كذلك اللي يكونوا تيعطونا الصحف ديالنا غادي تقبل إن شاء الله كتابك. كتابك بيمينك وما تخافيش. نهار اللي يكونوا الناس اخواتي كذلك غادي يمروا على الصراط، تكون ان شاء الله حتى انت امنه وما خايفاش. اذا لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، لا في الحياة الدنيا ولا في الاخره. في كيف ما كانت الشدة وكيف ما كان الكرب وكيف ما يخافوا الناس وما تخافيش انت باذن الله. هادو اخواتي اللي ينفقوا مالهم بالليل وبالنهار وسرا وعلانية، عندهم الاجر عند الله، وما يخافوا ما يحزنوا ما يتفقسوا ان شاء الله، لا في الدنيا ولا في الاخره. سيقول كذلك ربي عز وجل: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله وخيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. نعم اختي، تقول لك عندك يسحبهم دوك اللي تيبخلوا، دوك الكشاش، دوك اللي يموتوا على الفرنك ويخبعوه. لا يحسبن الذين يبخلون بما اتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. لا يسحب شوية انهم راهم دايرين الخير في راسهم، راهم ذكيين، راهم فطان. بالعكس، بل هو شر لهم، بل هو شر لهم. اخواتي، الله سبحانه وتعالى هو اللي تيوفق، تيعطيك المال وتيوفقك انك تنفقيه، ولكن الا ما وفقكش مع هذا راكي مقصرة في الطاعة ديالو، في العبادة ديالو، عندك الخلل في الايمان ديالك، تديري شي معاصي، خصك تقاضي من المعاصي وتدعيه وتقولي له: يا ربي قيني شح نفسي، ويا ربي بسط يدي واجعلني، اعطيني السخاء واعطيني نعطي في سبيل الله، وفقني، راه الا ما وفقتنيش ما كاينش اللي يوفقني من غير. نعم اختي، تيقول لك بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه. يوم القيامة غادي يتطوقوا به وغادي يرجع سلاسل واغلال من نار، وغادي ديك الساعة يبقى يتفقس الانسان ويقول: يا ليتني، يا ليتني قدمت لحياتي، يعني الحياة الاخره، مصاب كون عطيت، مصاب كون ما كليت الا القليل ولبست الا القليل، مصاب كون بقيت بلاش انا ونعطي الاخرين. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه، ولله ميراث السماوات والارض. ربي تقول كان اللي غادي نورث لا السماوات ولا الارض، غادي تمشيو وتخليو كلشي من موراكم. يا اللي تتسبقوا دابا باش تجمعوا، يا اللي ملهوفين على المال، يا اللي غادي تحمقوا بجميع، غادي تمشيو وتخليو كلشي. فاعطيوه، اعطيوه، ما حدكم بالحياة تلقاوه تما. اما راه شكون اللي غادي يورث السماوات والارض؟ هو الله سبحانه وتعالى، والله بما تعملون خبير. كذلك أختي تيقول ربي عز وجل: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. كذلك أختي، راه ما توصلي لدرجة البر والإحسان حتى تنفقي مما تحبين. اللي عندك عزيزة وتتحماقي عليها، داك الطياب اللي عندك لذيذ وتيعجبك، وديك مثلا الزميته الا تتعجبك، وديك الحلوة اللي كتدوزي فيها وقت كبير باش تصخ بها وعندك عزيزه عندك، فما تقلبيش على الحاجة الخايبة الرديئة كيف قلنا قبيله، اللي عندك انت زايدة وما تتحمليهاش هي اللي تعطي. لا، نفقي مما تحبين، من المال مثلا، من اللباس، من اكل، من شرب. الحاجة اللي عندك عزيزه اعطيها باش ربي يعطيك تا هو العز في الدنيا والاخره، باش ربي يتهلا فيك في الدنيا والاخره، وتلقاي ذاك الخير كله مدخر، تقولي يا ربي لك الحمد ولك الشكر. نعم. ومدح الله قوما فقال فيهم: الصابرين الصادقين القانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. نعم أختي، مدحهم وقال سيصبروا وصادقين في الإيمان ديالهم وقانتين تيعبدوه بزاف سبحانه وتعالى، والمنفقين، المنفقين تينفقوا بزاف، تيعطيو مما رزقهم الله، والمستغفرين بالأسحار. اللهم اجعلنا منهم يا كريم. كذلك أختي تقول ربي عز وجل: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسورة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. مثلا أختي سلفتي واحد الأخت في الله وداز الوقت فين خصها ترد لك الفلوس وما ردتهولكش، فاش يقول ربي عز وجل: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسورة. تسناي عليه، تسناي عليه حتى يعطيه ربي سبحانه وتعالى وباش يلقى بني نرد لك داك الفلوس اللي سلف منك. فما تبقايش كتحمقي به وكتصيفطي له وكتبهدلي به ودايره به الدعايات وكتقولي شوفي عطيته ما عطانيش، شوفي ما ردليش، شوفي كيف الناس يتفلاو، شوفي شوفي. لا، في سبيل الله مهليه لواحد الوقت، وإلا لقيتي كاع تسامحي. وان تصدقوا خير لكم ان كنتم تعلمون. الا انت موسع لك ربي قولي في سبيل الله، ماشك ما عيطي له قول له ما تبقاش هاز الهم، ما تبقاش يا اختي هازه الهم ديال داك الفلوس فوقاش ترديهم لي، الله يسامحنا سامحت لك فيهم في سبيل الله انا عطيتهم لك. وكتصبح صدقه، كان سلف وكان قرض، صدق صدقه في سبيل الله. علاش؟ حيت ربي وفقك وحيت عندك الحمد لله وما واقفاش عليهم، فتسنيتي ما ردهم لكش، ماشك ما وسعي عليه ربي وسع عليك تنتي في عرصات يوم القيامة، يحيد لك ديك الكره بديك الشدايد اللي غادي تكوني واقفة فيها، وكيف عطيتي وسعتي على الناس يوسع عليك سبحانه وتعالى. نعم اختي اذا هذا بعض ما جاء في كتاب الله، اما الايات كثيرة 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 جدا اللي تتحثنا على الصدقة، نكتفي بهذا القدر وغادي نشوفوا ان شاء الله شنو تقولنا السنة في الانفاق في سبيل الله. قال عليه الصلاة والسلام: ما من يوم الا وملكان ينزلان، يقول احدهما اللهم اعط منفقا خلفا، ويقول الاخر اللهم اعط ممسكا تلفا. اختي تقولنا النبي صلى الله عليه وسلم في كل نهار كينزلوا جوج. الملائكه. واحد تيقول يا ربي داك اللي كينفق وكيعطي وكيجتهد خلف له، اللهم اعطي منفقا خلف، خلف له، خلف له في الدنيا وخلي له واحد الخير كثير مخبع في الاخره. والاخر تيقول اللهم اعطي ممسكا تلفا، داك اللي ماسك وداك اللي شحيح يا ربي تلف له داك المال ديالو، يا ربي اعطي ممسكا تلفا. نعم اختي. كذلك اختي تيقول انفق يا ابن ادم ينفق عليك. نعم، وهذا عنواننا ديال الدرس، نفق، انفق يا ابن ادم، ما تبقاش خايف، ما تقولش غادي نفتقر، غادي ما يبقى عندي شيء، انا لا ما ناكل ولا ما ندخل على الولاد، عطي ربي يعطيك. وشكون هو اللي تيرزق؟ ماشي الله. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فما تخافش، ما تخافش، جاهد نفسك واعطي ربي سبحانه وتعالى غادي ينفق عليك. والله ما تيجي فين تقضى مده قليله حتى تشوف عطاك ربي اضعاف ما عطيتي، سبحان الله. وحتى الا ما كانش مال واضح قدام عينيك وكتشوفوه فهو تيعطينا بلا ما نشوفو يا الاخوات. حنا تيسحبنا غير المال، ولكن العافية راها رزق، الصبر راه هو رزق، العلم راه هو رزق. مثلا يشد عليك ابواب الانفاق ديال المسائل اللي تافهة، مثلا ما يتهرس لك والو في الدار، مثلا داك الاتات يدوز لك مده طويلة ما توقف لا على مرض ولا على الله يستر دواء تمشي خصك تشريه، ولا وليدات خصهم دروس خصوصية، ولا مسائل اللي ما تكون لكشي في الحسبان وتجي وتصدق خصك تخسر فيها وكتكون معولش على داك المال اللي غادي تخرج في داك الشهر. فربي تيشد عليك هاد المسائل، هاد الابواب كلها، وتيبارك لك في كل شيء في الحياة ديالك وفي داك المال. هذيك بركة، على هذه ماشي رزق، هاد البركة اللي وضعها لك. وشحال من واحد اخر الله يستر كتهز عنده البركة في الدار وتتصيبيه ديما غادي للطبيب، ماجي من الطبيب، ديما الدوايات، ديما الضيافات، ديما هذه التشخشخات خصها تبدل، ديما الثلاجة واقفة، ديما مثلا. اذا اختي انفق يا ابن ادم ينفق عليك. وقال كذلك ما نقصت صدقة من مال. اختي ما عمر المال ما ينقص بالصدقة، شحال ما عطيتي تيبقى وتيبارك ربي في الاخر وتيعاود يعوض لك ربي خير ان شاء الله. فيا من تسكن القصور والبنايات المشيدة العالية، وتركب المراكب الفخمة العالية الغالية، وتتقلب في مالك وأهلك وبيتك في سرور وحبور، لا تنس من لا مأوى له ولا أهل له ولا مال له ولا ولد له. تفقد اليتيم وتصدق على المسكين وادن من الضعيف ووسع على المدين. نعم أختي، خصنا نشوفوا مثلا اللي تيعيشوا في بيوت كبيرة جدا وفي فيلات قدها قداش مشيدة، وتيركبوا في واحد السيارات فخمة جدا، وتيتقلبوا في المال وفي النعيم ديال الله سبحانه وتعالى. ما نتفكروش داك اليتيم، ما نتفكروش ديك الأرملة، ما نتفكروش داك المسكين، داك الضعيف، داك اللي مسكين عايش في دار ديال القصدير مثلا. علاش ما نعطيوش مما رزقنا الله سبحانه وتعالى؟ علاش؟ وحنا كنعرفوا بان ربي غادي يخلفه سبحانه وتعالى. قلنا هذا اختبار، امتحان، داك المال امتحان واختبار، غادي يسولك ربي عليه ويقول لك شنو درتي فيه. نعم أختي، وها هو عيد الأضحى على الأبواب. فهل اشتريت أضحيات لبيوت من فقراء المسلمين؟ هل اشتريت لباسا جديدا لبعض اليتامى وأدخلت عليهم الفرح والسرور؟ نعم أختي، ها عيد الأضحى قرب لنا يا الأخوات. فكيفاش نتيا غادي ان شاء الله تعيدي وعندك باش تشري كبش وباش تشري كاع حتى جوج، وواحد اخر مسكين ما عندوش ما ياكل شوية ديال اللحم في ذاك النهار ديال عيد الاضحى، ما يبقاش فينا الحال. كيفاش يهبط لنا حنا هذاك ويدوز لنا هذاك ونكونوا فرحانين ذاك النهار وحنايا كنضحيو وحنايا فرحانين والولاد عندهم اللباس جديد، وهذوك اليتامى مساكين ما عندهم لا لباس جديد ولا لاقين حتى هما يفرحوا بداك الكبش يذبحوا حتى هما ذاك النهار وياكلوا داك الشيء ديالو ويفرحوا به. ما ندخلوش السرور على خوتنا يا الاخوات. فهذه المناسبة، هذه المناسبة فين نديروا اليد في اليد ونجتهدوا يا الاخوات ونعطيو في سبيل الله. فإلا ما عندك باش تجري اضحية كاملة لواحد البيت من الفقراء المسلمين، ولا لشي ارملة توفى عنها الزوج ديالها وما عندهاش وباغيه تفرح دوك الوليدات وتيقيلوا تيفقسوها وقالوا لها امي حنا ياك غادي نعيدوا، ياك غادي تشري لنا، وهي ما عندهاش نهائيا باش تشري لهم. فما نديروش اليد في اليد، وإلا ما قادرينش نضحيو لواحد البيت كامل فكل واحد فينا يعطي واحد القدر من المال، مثلا 500 ريال كل واحد، مثلا 1000 ريال كل واحد فينا، واللي قادر يعطي اكثر واللي قادر يعطي 4000، انت 4000 والاخرى 1000 ريال والاخرى 1000 فرنك والاخرى 300 ريال، ونجمعوا ونشريو اضحيات لهاد الناس. ما حد باقي شوية الوقت ونخططوا حتى حنا ونقولوا ما فيها باش نفرحوا الناس. فإلا فرحتي يتامى غادي يفرحك ربي في عرصات يوم القيامة، يفرحك في القبر ديالك، يوريك الخير اللي مخبع لك في ديك الدار يا الاخوات. فما هي الا شهور وسنوات وغادي نمشيو لعنده سبحانه وتعالى. وكما تدين تدان. هل كان في مالك حق معلوم للسائل والمحروم؟ نعم أختي، مثلا في كل شهر تشتري بعض المواد الغذائية الأساسية. وتطرق بها أبواب أطفال محرومين ومعوزين. نعم أختي، خاص يكون في البال ديالنا هادشي. مثلا الإنسان ياخذ من المانضة ديالو واحد المال ويجعله يكون حق للسائل والمحروم، تقول هذا ما دياليش، هادشي ديال يا 1000 ريال يا 3000 ريال يا 5000 ريال، في كل شهر تشري بها بعض المواد الغذائية، شويش ديال راه حنا عارفين المواد كلها اللي وقف عليها الانسان، ديك المواد الاساسيه، وتدخليها لواحد البيت ديال الارملة ولا ديال المساكن وتعطي لهم، تقول لهم انا مسخرة هذا الرزق جابوا لكم الله سبحانه وتعالى. فاش تشد واحد الكره كثيرة كتخرجيهم منها واحد الشدايد وكيفرحوا ياكلوا حتى هما من داكشي اللي كتاكلي انت. دخلي عليهم داك ال confiture اللي ما كيذوقوش مساكن، ولا شوية العسل، ولا مثلا مواد غذائية قليل فين تياكلوها، ولا نفقي لهم، شري شوية ديال الدجاج ولا شوية ديال اللحم وشوية ال dessert ودخلي عليهم، وغادي تشوفي ان شاء الله الخير اللي غادي يبدا يفيض عليك في الحياة الدنيا. غادي ربي ما ينساكش سبحانه وتعالى، داكشي اللي كطلبي له من قلبك غادي يعطيه لك، ويهدي الوليدات ديالك، ويجعل لك البركة في البيت ديالك، ويعطيك الصحة والقوه، ويعلمك داكشي اللي جاهله في الدين ديالك، وتشوفي الخير تيفيض عليك. تبداي تقراي كتاب الله، تبداي تفهميه، تبداي تحضري للدروس، تبداي تحبيها جدا، تبداي حتى انت تنفعي وحدين اخرين. فاعطيه اختي باش ربي يعطيك تا هو من فضله سبحانه وتعالى. نعم أختي، هل اشتريتي أغطية وأفرشة تقي البرد والزمهرير وتفرحين بها ضعفاء ومساكين؟ نعم أختي، حنا تنتغطاو ونديروا الغطاء الأولى والغطاء الثانية والغطاء الثالثة والشوفاج، والإنسان سخون مع راسته وال peignoir ات وهذا. واحد آخر مسكين تيترد بالبرد، وواحد آخر تيهبط عليه الماء من السقف من كل بلاصة. فما يجتمعوش مثلا ثلاثة الأخوات وأربعة الأخوات ويحاوطوا السقف ديال داك الإنسان اللي تيموت بالبرد، ولا نشريو شوية الغطاوات تخان وندخلوهم يدفئوا بهم دوك اليتامى. زعما ما تيطيح على الإنسان ما يدير، ما عرف ما يدير، حنا ما محتاجينش. ولكن على أي حال هذه مناسبة فين نذكروا هذا الشيء في هذا الدرس ونتنافسوا فيه، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. نعم أختي، هل قمت بترميم أو بناء مساكن بسيطة لأناس يعانون من أزمة السكن ويشتكون من ثمن الكراء، أو تجدهم في دور رديئة يعانون من البرد والمطر؟ نعم أختي، كذلك عندما تأكلي أطايب الطعام وأطايب الحلوى وأطايب المشروبات والمبردات والملطفات، أيخطر ببالك أن هناك من لم يذق قط في حياته ما يمضغه فكاك أنت مرات عديدة؟ نعم أختي، شحال مرة كتجينا المناسبة كياكل الإنسان بساطل، كتاكلي الشوا، كتاكلي الدجاج، كيخطر ببالك بأنه كاينين الناس اللي عمرهم ما كلاو ديك البسطيله وما كيعرفوا منها إلا الاسم، فما يطيحش عليك مثلا شي مرات شحال تطيح كاع ديك البسطيله ب 5000 ريال، ولا كانوا جوج صغار غادي يكونوا بقل من داك الشيء. وتعاوني انت واحد الاخت في الله وصغبيها في دارك، وعيطي اللي صغبها لك ولا صغبيها انت، وهزيها في ال coffre ديال السيارة ديالك وسيري حطيها لواحد اليتامى وقول لهم هذا الرزق صيفطوا لكم الله سبحانه وتعالى. صوري الفرحة ديالهم ما تاكلوا من ديك البسطيله اللي انت شحال مرة كتعرضي في الحفلات ومقهومه وكتخافي على الكب ديالك وتتقولي لا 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 اختي ميدوم ما تنخاف تضرني، مصاب تبدي لها يدك، مصاب تبدي لها صبعك. واحد اخر مشتاق لها كل لقى كون ياكل الطبسيل، ماشي البسطيله اللي في الطبسيل ياكلها هو، ياكل حتى طبسيلها. يا الاخوات راه حنايا ما تنشوفوش الناس مساكن فاش عايشين. فهذه كذلك فكرة انها تدخلي عليهم السرور، ولا طيبي واحد الطبق مثلا ديال الدجاج مشوي ولا مقلي ولا هذا وتدخليه لهم كذلك وتفرحيهم به. تصوري داكشي اللي كتاكلي انتيا مرات عديدة في حياتك وشبعانه منه، واحد اخر مشتاق وما كيعرفوش نهائيا، ولا شي مشروبات ولا شي عصير غزال ولا هذا. في سبيل الله، في سبيل الله تحركي يا أمة الله. هلا فكرت بإعداد صنف طيب وراق من المأكولات ووضعتيه في يوم من الأيام بين يدي أرامل ويتامى ومساكن ومحرومين؟ تصوري فرحتهم وشعورهم يا من تزهدي في هذا الطعام لكثرة ما تجديه بين يديك. نعم أختي، حاولي ديريها مرة، والله حتى بديتي تحمقي أنك ديريها مرات أخرين، لأنك كتشوفي السرور حتى تحطي قدامهم بسطيلة وتياكلوها وما تقولي لا إله إلا الله. ربي وفقني الحمد لله، يا ربي وفقني مرات ومرات. وأنا قلت لك بثمن بسيط، ما قادراش بوحدك جمعي مع الاخوات. عطا الله الحمد لله الاخوات ربي سبحانه وتعالى عاطيهم الخير ديالو من النعيم ديالو. ولا قلتي لها بغيتك تعطيني واحد 2000 ريال ها شنو باغية ندير، ولا 1000 ريال في الشهر شنو باغية ندير، وتجمعي ديك 5000 6000 ريال، وكل مرة فرحي حي، وكل مرة دخلي على بيت ولا بيتين من كل حي. نعم اختي. وهذه أختي اشتهى بعضهم طعاما وكان صائما فأحضروه بين يديه ليأكله عند الإفطار، فسمع سائلا يقول: من يقرض المليء الوفي الغني؟ فقال على الفور: عبده المعدم من الحسنات، أنا. ثم قام وأخذ الصفحة وأعطى ما فيها للسائل وبات طاوية. نعم أختي، تصوري واحد كان صايم، جاو هما وجدوا له الماكلة والشراب وحطوا له داكشي في الافطار، شوية هو تيدوز واحد تيسمع تيقول: من يقرض المليء الوفي الغني؟ يعني شكون اللي يعطي لله، شكون اللي يوكل الله سبحانه وتعالى؟ فقال: أنا عبد المعدم من الحسنات، أنا اللي ما عنديش، أنا اللي الكتاب ديالي خاوي من الحسنات، أنا اللي نوض نعطيه. وعطى داكشي كله اللي في ديك المائدة ديالو وبات هو طاوية وهو قيال صايم. تصوري أخوات تنديروا حنا بحال هادي، مصاب. مصابين نخرجوا حنايا زليفات الحريره، مصاب حنايا ناكلوا شوية الناس من داكشي اللي غادي ناكلوا. يا اخواتي، ما تنظلموا الا نفوسنا، ما تنظلموا الا نفوسنا. وهذه قصة اختي غادي نعاودها لك على فاطمة الزهراء رضي الله عنها. فاطمة الزهراء بنت النبي عليه الصلاة والسلام وزوجة علي رضي الله عنه. واحد النهار بيتين طاويين هي والأهل ديالها الحسن والحسين وعلي رضي الله عنه، وهي بيتين ما عندهم ما ياكلوا. لا غدا في الصباح هزت واحد الرداء وقالت لعلي رضي الله عنه: سير اخويا وبيعو وجيب لنا بداك الثمن ديالو، ما ناكلو ما ناكلو الوليدات. مشى خرج باعو ب6 ديال الدراهم. هو راجع للدار وهو تيتلقى واحد البائع، راجل مقود واحد الناقة وتيبيعها. قال له: يا أبا الحسن، هل لك في شراء هذه الناقة؟ تبغي تشريها؟ قال له: وكم ثمنها؟ قال له: 100 درهم. قال له: ما عنديش نهائيا 100 درهم باش نشري هذه الناقة. قال له: شريها نسيئة، ماشي دابا، حتى يكون عندك الفلوس ويوسع عليك الله سبحانه وتعالى وعاد اجي خلصني، دابا غير خذها. قال له: الا كان هكا واخا. خدا الناقة وزاد بها. هو غادي بها، هو تيتلقى واحد الراجل اخر. قال له: يا ابا الحسن، اتبيع هذه الناقة؟ قال له: نعم. قال له: بكم اشتريتها؟ قال له: شريتها ب100 درهم، 100 درهم. قال له: نعطيك فيها انا 60 درهم ديال الفضل، غادي نشريها منك ب 160 درهم. قال له: واخا، وفرح، باعها له وقبض منه 160 درهم ومشى للدار تيسبك. قبل ما يوصل للدار هو تيتلقى الراجل اللي باع له الناقة الاول. الراجل الاول قال له: يا ابا الحسن، اين الناقة؟ قال له: بعتها. قال له: اعطيني انا فلوسها. عطاه فلوسها، عطاه 100 درهم. شحال بقات له؟ بقات له 60 درهم. اختي، هذا نقولوا شحال كان عنده؟ 6 ديال الدراهم. ونسيت ما قلت لكمش بانه حيت باعها ب6 ديال الدراهم ديك الرداء ديال فاطمة الزهراء، هو غادي للدار قبل ما يتلقى الراجل الاول ديال الناقة وقبل من هذا لقى واحد الاسرة فقيرة جدا، كفس منهم في الفقر، كفس منهم في الجوع، فآثر الأسرة كلها على نفسه وأهله. قبض 6 ديال الدراهم كلها وعطاها للأسرة وجلس هو بلاش. وغادي يمشي لعند فاطمة الزهراء يقول لها: شوفي، بعتو الرداء ديالك ب6 دراهم، ولكن لقيت الأسرة أكثر منا في الفقر وراني عطيتها 6 دراهم كلها. ولكن قبل ما يوصل عند مراته، أنا قلت لكم، لقى الراجل الأول اللي باع له الناقة ولقى الراجل الثاني اللي شرا منه الناقة وربح. هو باع النوبة الأولى ب6 ديال الدراهم وراجل ربحو 60 درهم. فمن الأخوات، الحسنة بعشر أمثالها. عطى الله سبحانه وتعالى 6 ديال الدراهم وربي ربحو فيها في الدقيقة وفي الحين 60 درهم. فمشى عند فاطمة الزهراء غادي يطرب الفرحه، قال لها: شوفي، انا تاجرت مع الله، انا عطيته 6 ديال الدراهم الثمن باش بعت الرداء ديالك لواحد الاسرة فقيره، ولكن من ساعته ربي ربحني 60 درهم من بعد. شوفي شوفي ربي شحال كريم. فقالت له: ما تنقصوا من المال حتى نسولوا النبي عليه الصلاة والسلام. مشاو لعند النبي عليه الصلاة والسلام وفسر له، قال له: اش كاين؟ قال له: ابشر يا ابا الحسن، ابشر. قال له: اما البائع، قال له، فهو جبريل عليه السلام، ربي صيفط لك جبريل عليه السلام في صفة رجل، هو اللي باع لك الناقة الاولى. اما قال له المشتري فهو ميكائيل عليه السلام، صيفط لك ربي سبحانه وتعالى كذلك ميكائيل على صفة بشر، وهو اللي شرى منك الناقة وهو اللي ربحك 60 درهم. واما قال له الناقة فهي مركبة فاطمة الزهراء في الجنة ان شاء الله. وقال له: ابشر يا ابا الحسن. قال له: الله عطاك سبحانه وتعالى ثلاثة ديال المسائل ما عطاها حتى لشي واحد من غيرك. قال له انت، قال له، زوج سيدة نساء الجنة، والأب ديال سيدة شباب الجنة، وصهرك هو خاتم الأنبياء والمرسلين. قال له: فاشكر الله وحمد على ما أعطاك سبحانه وتعالى. فهمنا الأخوات؟ إذا شوفي ربي شحال كريم، وقلنا بأنه أعطاه 6 ديال الدراهم، ربي سبحانه وتعالى ردها له ب60، الحسنة بعشرة أمثالها ويضاعف لمن يشاء. احنا شفنا بأنه تعطيك حتى ل 700 ضعف إلى ما فوق أكثر، إلى ما فوق أكثر، سبحانه وتعالى لمن يشاء. اللهم قنا شح أنفسنا واجعلنا نعمل صالحا ترضاه. اللهم ارزقنا مالا حلالا طيبا واجعلنا ننفقه فيما يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع احسنه، واجعلنا ممن يتنافسون في طاعتك وابتغاء مرضاتك والانفاق في سبيلك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.